الزل الزل، سلام سلام. اليوم راني مع ال sac à dos ديالي طالع للجبل، ندير فطوري في الجبل. الله بقوا معايا تشوفوا كاع la vidéo. So in English, I'm going today, I'm going to the mountain. So stay with me to see the rest of video. Thanks. Alors قبل ما نطلعوا للجبل كاينه حاجة لازم دائما نوصوا عليها ونعاودوا، لازم تبدو معاكم واحد الحاجه. هذه الحاجة هاي deux sachets poubelle، deux sachets poubelle. وعلى ما تديهمش معاك؟ شحال سوين deux sachets poubelle؟ 4000، 4000. ما دات ما جابت. وكي تزيدها على بالي كاع اللي يطلع les gros modèles، les plus gros modèles، على بالي كاع اللي يطلع للجبل يصرف يصرف، لا على الاقل ما يصرفش كاع يصرف 20000. هذه لا ما كاش كاع، لا ما كاش كاع يصرف 20000. alors 4000 ما تعب ما تشقي ما والو. هاي لك شحال توزن، وزن، شوف شحال توزن. voilà 60 60 voilà. والو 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 شقلات. alors هذه كنت تشوفوا من بعد في la fin de vidéo، تشوفوا واش راح نديرو بهم. هيا من بعد. bien sûr ما طلعش وحدي، انا يطلع معاه هذا. كنا زعما راح الزول خير صباح، كنا زعما راح نطيبوا الفوخه ونوكلوا الفوخه ونديروا، صح تلاقينا مع الاخرين les pompiers، قالك فيها procès، فيها حاله، فيها وسموه les forestiers. صافي قلنا جبت دلاع، جبنا دلاع وحنا ما راحش نمشيو بزاف. جبناه. صافي وقيلا ما راحش نديرو فيها randonnée. صافي هذه هي. alors دورناها bio، كي عاد ما كاينش ما نطيبوش تما، ما نشعلوش النار، دورناها bio. شوفوا و dessert. لا غالب راكم déjà شفتوا وجهي شويه، déjà راح لي l'ambiance. صح ترجعوه ترجعوه بهادو. ها دوكا هكذا رانا في تيكجدا، تيكجدا exact. دوينا دينكلا دينك. رانا في تيكجدا، رانا في ال centre. جبنا الدراري يشوفوا شوية شواده، باه يعني نزيد نعطيكم شوية معلومات على الشواده اللي عندنا هنا في الشمال افريقيا، في الجزائر surtout. في هنا في الجزائر عندنا المكاك هذا، يسموه ما يسموهش هو من القرود بصح يسموه المكاك، المكاك الافريقي. يسموه المكاك الافريقي والمكاك البربري ثاني. كيف المكاك البربري يسمى شمال افريقيا، تحسب كاع الحيوانات اللي كاينين هنا يسموهم على البربر. المعروف على هذا المكاك الافريقي هو البربري، تلقاه علاه يسموه مكاك. الفرق بين المكاك والقرد، المكاك يكون ما عنده ما يكونش عنده الذيل، القرد يكون عنده الذيل. هذا هو الفرق بين المكاك والقرد. القرد تلقاه بلي عنده ذيل. بصح المعروف علينا احنا هنا، دوك نصور لكم المكاك الافريقي ما عندوش الذيل، يكون ما عندوش الذيل. وي دوك نصور، ندير الخبز في ال GoPro ونعطي لهم وتشوفوا كيفاش يتم، نظره مقربة ليه هكذا باش تشوفوه مليح. تبعوا معايا. المهم حنا جينا يعني من تيكجدا، يعني en principe جينا باه نعمروا الماء قبل ما نطلعوا لفوق الجبل، parce que ما كاش العوانصه، ما كاش العيون تاع الماء. المهم تيكجدا معروفه، واللي ما يعرفهاش مرحبا به. المهم كاين شوية commerce، شوية شوية artisanat، voilà، كاين كل نوع. يعني en tout cas اللي حاب يجي يشوف هاوليك، voilà. ماشي publicité، ماشي publicité، ماشي publicité. ما نعرفوش déjà، مازال كاع ما هضرتش مع السيد، راني صور direct. بصح اني نرغب شوية في بصح اللي يجي nettoyer واللي يجي يسقم واللي يجي يعرف، ماشي اللي يجي يخسر لنا la nature ويفسد لنا الحالة ويروح. اللي يجي nettoyer ويعرف كيفاش يطور وكيعرف النار ما يشعلش، يشعل النار في البلاصة اللي مليح باش تشعل النار ويطفيها، يطفيها totalement totalement complètement قبل ما يروح. voilà، كاين شوية فخار، voilà. المهم العنصر هاوليك هنا باه نعمر تشوفوا، وكاين كاين les bavettes مطيشين في الارض. هاي ليك الفهامه، الفهامه وين وصلت. وهنا شوف هنا، يعني باه نهضر، هنا كاين poubelle، كاين كلش، بصح ما يهمهمش les poubelles. صح في الجبل انا ما على بالي، بصح هنا والله هاوليك، voilà، نعمر هنا. بس بوش. شوفوا واش جبنا. شوف انا كي جابوا هذا على بالي بلي، كي جابوا هذا على بالي بلي ما كاش la randonnée. شكون يرفد كاع هذا ويطلع فوق الجبل فوق كاع؟ شوف ما تقدرش. انا ها واش جبت، وحده من la gauche وحده من la droite، نشرب ويكفي. ها déjà وحده مازالها معمره. ها شو شو. بسم الله. اخلا، voilà اللي وقت رانا وصلنا الطريق. هذه الطريق ترقان، هذه الطريق تدي لترقان piste منا تيزي وزو، منا تيزي وزو، منا تيغزرت، تيغزرت، تيكجدا، ومنا ترقان. وهذه طريق تمدا وكلميم، طريق تمدا وكلميم كما راكم تشوفوا. هاي لك كما راكم تشوفوا، منا تمدا، منا ترقان. وكما راكم تشوفوا لهي بين الجبال، بين الجبل هذاك والجبل هذاك كاين واحد هذيك الفتحة هذيك، في الفتحة هذيك، هذاك هو النص تاع الطريق هذه اللي تدي لتمدا وكلميم. هذيك الفتحة اللي هو النص تاع الطريق منا ثم النص، ومن بعد من هيه حتى لتمدا وكلميم النص، نص تاع الطريق صافي. منا تقدر دير ساعة ونص إذا كان راك تمشي مليح، ساعة ونص، وإذا كان شوية دير 2 سوايع، ومن لهيه ثاني 2 سوايع لتمدا وكلميم، ça dépend. من لهيه، من لهيه هبطة، من لهيه كاع هبطة، ومنا حتى لهيه طلعة، كاع طلعة كم تشوفوا. ولهيه هذاك في الجبل هذاك كاين le grand Z، توصل لهيه، توصل هكذا، تعاود تروح هكذا، تعاود تروح هكذا، voilà هكذا. هذه هي الطريق كيما راحوا الجماعة هادو من لهيه ورايح. وحنا في الاول كنا دايرين، داير حسابي بلي نطلعوا نديرو فطورنا ثم نطيبو وكذا. ومن بعد كي قالوا لنا بلي ما يخلوكوش وكذا، وعلى بالي بلي نقدر نطيب ومش ما يلقاوناش، بصح لا لا، قلت لا لا، هيا خلي ما نديروهاش، وخلي حتى نجيبو، حتى نخمو فيها ونشوفوا القانون ونشوفوا كيفاه ونديرو. alors هذه هي. قعدوا معنا تشوفوا الفطور واش جبنا واش درنا باش نبريباريو ولا نقدروا نبريباريو. راهم العباد هنا، راهم يجوا الناس les familles. كاين واحد البطحه، كاين واحد البطحه لتحت، هاي ليك بطحه شابه بزاف، فيها الماء وواسعه bien، تسمى فيها حشيش، فيها تكسال كذا. هاي ليك، هيا هيا ومن بعد هاي ليك. imaginez imaginez كاع واش رفدت هكا de 2 3 kilomètres de marche، après نلقاها ماشي طيبة parce que ماهيش مطبوعة، ما طبعناهاش، زعما درنا هكا، زعما لقيناها بلي عندها الحس صافي طيبة. بصح لو كان نفتحها ونلقاها ماشي طيبة قولوا لي واش ندير. 3 kilomètres de marche جبل كيما راكم تشوفوا، تلقاها ماشي طيبة. يطيح تشابون ولا تطيح دلاعة. توا مليحة مليحة، توا روح روح روح، توا قلت لك روحها. يوم ماشي كل يوم، اليوم شهر كيعجبك الصباح. حبست نستعفى شوية، بردني بابا وماما راحوا. هي لو كان كاين كيف نرفدها sachet ولا شبكة ولا normal ما تضرنيش، تلمون نرفدها على كتفي شوية. هيا كملوا. سقسي اذا نكملوا ولا ما نكملوش. كنت نديهم بلاصة تسمع اللي مليحة، فيها الجار فيها الظل. محمد قال لي اعطينا في الدلاع، هي قدو الدلاع هذه راهي قدك. لا ماشي فكرة ديالي. ما بقيتش نشدها. انا وصلنا باقي اوه صار ست دوزان وهذاك. محمد نكمل. هيا اشتغل دير غرانا. اوف لا انا شو عندك نعمل شد افرقت alors قلع ذاكي نيوض يمكن اتيعلى ويقدي ملاحن نيوض ذاك فريد بني سميس ملالد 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 العباد ذاكي نفاتني كسند نحاول لقيناهم نحاو واحد العشبه يسموها لاتاي لاتاي شاي كيما كاع تاع جبل تاع جبل الشاي تاع جبل بالقبيليه لاتاي بذرار اذرار بالعربية جبل. هاي ليك قلت نوري لكم يعني كيفاش هاي ليك برك سيه voilà هاتسا هذه كي يطيبوها كي يطيبوها تجي حمراء روج. قال لك مليحة مليحة للدم تلمو حمراء قال لك مليحة للدم. يطيبوها كيما يطيبوا لاتاي يديروها في الماء يغلي الماء حتى يغلي ومن بعد يحطوها في الماء وتخرج الماء تاعها وتشربوا. تخرج حمراء كي الدم. صح قال لك تخرج حمراء كي الدم. لا ديالك نوسي الماء اللي تيبدا. انا نكي دجان ديجان دجان غير ثورة لكن هو كيلسا تشاب واقي ويجي ويجي دي مغارن صافي صافي دي مغارن كنت دي مغارن ايه قالوا لي كيفاه انت ما تعرفش الشيء تاع الجبل. هي صح انا بزاف حوايج ما نعرفهمش بصح دوكا حاجة حاجة نولوا نعرفوا نولوا نحيوهم كاع هذو الصوالح كاع نحيوهم تاع جبل النباتات كاع النباتات هذو تاع جبل اللي عندهم منفعه واللي صالحين. دوك كيما كل ما نتلاقاو من عند واحد نرفدوا من عنده نرفدوها من عنده ونعطوها لكم ليكم. قال لك لاتاي هذه قال لك كي يطيبوها تجي حمراء حمراء كي الدم. قال لك باللي مليحة للدم. انا ما باليش بصح من بعد نحوس عليها العشبه هذه دوك نصورها نصورها ونحوس عليها وكاش ما كاين une information جديدة راح ندير عليها فيديو ونقول لكم عليها. voilà هم يلوموا بيا يقولوا لي كيفاش ما تعرفش. دوك لازم نعرف كل حاجة نعرفوها نجيبوها باش نحكيها واش تصلح. والله يكسب حنا راح نفطروا هنا. هاي ليك هاي ليك هذوك هذوك اثرقان يعني تشر كاع هذو كاع تشر تاع تيزي وزو. وبصح هنا الطريق هذه اللي راكم تشوفوا فيها هذه تخرج الاثرقان. هاي ليك هاي ليك البطحه اللي قلت لكم جينا لها من الجهة الاخرى. حنا جينا كاع هذيك الطريق هذيك هذيك هذيك. هايدا بعد الفطور voilà خلاص. انسيكو كني عاودي كان انسيكو الماء بوبادو بوبادو la commune بوادو دايرة دي زوادير. صح العباد اللي تلاقيناهم هنا هما من اثوادو اثوادو la commune اثوادو la commune commune بوادو اثواديا دايرة دي زوادير دي زواديا ايواضيا. قال لك باللي هذيك هذاك الراس يسموه اسكيسك. هذاك الراس هاوليك الجبل هذاك هاوليك هاوليك هذاك الجبل يسموه اسكيسك. وهذاك ال milieu الوسط تاع الطريق اللي يدي لتمذوق الميم قال لك تيزي تسنانت يسموها تيزي تسنانت بالعربية اذا حبينا نترجموها. تلة تله تله تاع الشوك اذا حبينا نترجموها الترجمة الحرفية. طله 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 تاع الشوك طله تاع الشوك تيزي تاع الشوك ولا تله تاع الشوك. وهذاك قال لك الجبل هذاك القمه هذيك قال لك يسق يسق ويقول لك باللي قال لك باللي يوم يجوا تما يديروا قال لك كاين يديروا الحفلة يديروا الوليمة يديروا الوليمة ثما يولي يوكلوا قال لك كاين مقام ثما ويوكلوا راس الجبل. هذه انا منها من الجبال هذو بصح انا ما نعرفهاش. ça fait plaisir كل ما نتلاقاو من عند واحد نرفدو اي نتصنتو راه كاع واش تعرف غير قول غير قول اي نتصنت هكا par exemple يغزرونا كي سميسن وكلش ماذا بينا باش عرقرك تما يشاكي ويصرو حاله خلاص العنصر سطاف وقيل لنا كذا كنت تيزي تسناتي لي ونعصر كذا كسح ذاكي ذاكي قبل الظل قبل الظل غير ذاكي زرات وين ولا قناة العنصر سطاف يسميس صح. دوك اللي يشوف les vidéos تاعي يشوف هذا العنصر اللي راه يهضر هذا العين اللي راه يهضر عليها موالف. كل ما نجي لتمذوق الميم نقول باللي نعمر من ثم الماء هذا كيتسمى le milieu. كي تروح لتمذوق الميم تعمر من ثم تعاود تروح حتى لتمذوق الميم تلقاه تلقى شكون اللي في ال lac. alors قال لك وعمار الفوق. المهم قال لك هذاك العين يسموها العين الكحله، العين سرسطة افركان، العنصر افركان، العين سرسطة بالقبيليه افركان سطاف الكحل بالعربية العين الكحله. هاي واش كاع كاع واش كاين راني نقول لك. ودي تيجي ما تظل ذاك الذي قال تاسسي تعساسي تاسسي مضيقين كذلك. ها هذيك البلاصة وين يعقبوا من الهيه وين يطلوا الطريق هذه يسموها في عساسين. في عساسين احنا كون نقولوا بالعربية اعسا المنة ثرقان، المنة ثرقان، وكذا المنة ثرقان، وكذا المنة ثرقان. صح. هذه البطحه اللي كنت مصباح نسميها بطحه دوك خلاص. هذه البطحه اللي قلت لكم من الصباح نسميها بطحه بطحه دوك خلاص ما ولاتش بطحه. المنة ثرقان هذه خلاص دوك المنة voilà هي قال لك تاع ساسين. اسد كان البداية زوين قاقاشين وقلت وقلت لا وقل البداية كانت زوين قاقاشين قاعدة خير من هذه ما كاش حشيش شميسه بصح برودة، كاين شميسه بصح برودة. انا الكاسكيطه نحيدها، شميسه وبروده روعه روعه. حشيش فطور لا بيان. واش تقول؟ نعم ولا bio شوية الدجاج مع الدجاج مبروك استاذ لحتني بيض وفلفل. دوك شوف دير انا الرك تبعت اسمع او ندير غير الحاجة يا انا بدات ال dessert. هذه اللي هردتني هاي ليك هاي ليك هاي بسم الله dessert dessert ذا مزوار. هاو الموس الطباخ الطباخ قارن ال dessert toujours ذا مزوار. مسكين مسكين. اوه هيا كيما قلت لكم ما رفدتهاش باطل، ما رفدتهاش باطل. روزيه، تعرف الروزيه؟ هاي ليك هنا روزيه هنا حمراء. اعطي لي نذوق بسم الله اللي رفدها. سبكت روحي بروحي. بسم الله. اوه لا غاز حمو تمنت. ابدا بهذه ولا لا؟ لا تكساش لخيش روضة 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 ايه روضة روضة ولا روضة روضة روح محمد قلعه شو اسمع بالضروب بالضروب طلوز بالضروب. بسم الله تاع اليمنى تاع اليمنى كاك سيدي. اه جاك الصورة سيدي احمد رزقه شحال هذاك ستة في مشتكى حنان. انا ولا روح مش عصب سيدي علم هذه تاعنا اه يوني كتشيوني ومن بعد غادي ثور مازال. بسم الله. ديون هاك مرمس واش خسر دار موت تضرر الرست موت تضرر هاك علاش تشتري الشمال البقية هاك لا تكون جاب درونا يروح الريض شح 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 كنت تفرق كنت كنت هذا فيديو كان سيدي عماد تيجغلين كيف نسوق؟ حنا هنا مكسلين، كلينا وين كلينا كسلنا هكذا. شوفوا وهنا البقر داير علينا. ماشي بدرو، بدرو اللي هكذا البقر. شنو هاد البقر برنا عليكم هاد بدرو. هاوليك واخا واخا بدرو بدرو بدرو. هاوليك البقر والدور. هذا عطينا له كلا شوية، هذا بشرى شوية فقوس، شوية صوالح اللي اسمه وخرا الشابة قشر تاع الدلاع هكذا. وراه داير علينا راه ياكل فيه. وكاين كاين الاخر الحشيش كاين partout بصح هو هنا بغا شي اروسينا بدرو. الحشيش اللي دار بن عزيز. الكاميرا تاع صوت الكاميرا ساق ماشي صوت. لا قبيلة كنا نهضروا كنا نقولوا بلي ما الاخر هنا في الجبل ما يكونش العقرب، ما يكونش العقرب ما كاش. افريد يتسرى نهار وين اسمي صغار ثم داك الميم ما يكونش العقرب وما يكونش الحنش. يباوي يباو لقينا دوكا الدراري قاسوا واحد الحجرة هنا وقاسوا الاخرى لقاو فيها العقرب. دوكا وريها لكم. هاي كبيرة وهو قصير. اللي سنيني دات ثلاثة دائما تشوف الكاميرا خمس سنين اي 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 هذه هذه لا. المهم دوكا رانا فطرنا كلش، راهي جوية الخمسة ولا قريب المغرب. دوكا رانا رايحين وجا الوقت تاع sac poubelle اللي شريته صباح واللي قلت لكم باللي c'est trop nécessaire كي تروحوا للجبل، بزاف مهم كي تروحوا للجبل. دوك شوف واش نديرو به، نجمعوا واش عندنا من الوسخ، واش كلينا واش كلينا واش وزيد. راكم تسمعوا يا ذراري وحفظوا. وكي نروحوا في الطريق اللي نتلاقاوها وسخ نجمعوها تاع الناس اللي خلاوها هنا. علاه من علاه واش عليه كي تعمر هذا توصل لتحت وكاين poubelle لتحت تحطو في la poubelle يجوا يعمروه. اللي نتلاقي نتوما دوكا كيروحوا هابطين في الطريق، كيروحوا هابطين في الطريق ايه دوك نديروه. اي حاجة تشوفوا كاغط ولا بلاستيك ولا قرعه ولا حاجة ولا تاع cachet تاع l'essentiel، الحاجة اللي تلقاوها جيبوها نحطوها في وسمو وندوها لتحت باه نيطوايو البلاصة اللي نفوتوا عليها لازم تبقى هكذا هكذا. هيا بسم الله. الحاجة الاولى هاي هذاك ثاني ياه هذاك ثاني ماشي اللي خدام، ماشي اللي خدام، ماشي اللي خدام، دي نظاف نيطواي. كريس لعب ذي زديين كان يقتل نيطواي، لعب ذي مسخن نيطوايات فهمنا. روح ايوا هاو الدراكه هيا وثوره هذيك لازم واحد يرفدها. انا voilà هذه البلاصة اللي كلينا فيها ما كاين حتى حاجة. bien sûr كي تحب تخلي تحلي تخلي par exemple شوية دلع هذا ويتكل، يتكل هذا يتكل وهذو يتكلوا. خلينا غير الحاجة اللي تتكل ياكلوها الحيوان. اها نفس كاميرا. اه voilà هذا bouchon قدم دا bouchon هذا هاتينا bouchon اي ذا هاك هنايا روح. اي انتو فما مكان بلاستيك. روح سين، روح سين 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 سين، روح روح سين روح سين. هاد من دوين ها حطي هاي ليك باطا تاع شمه ها. الله يسر عليك بخير. هاو sachet هنا روح زيا. هيا يونس يونس يا قالت sachet ليه. سيدي ايمن ما اثي اثي اثينا اثي اثينا وين انت sachet ليه. هاو هذيك كوفريد ولا هذيك كوفريد دوي sachet. اسد عمد كوفر هو خميته هذا paquet دخان ها، يعني تلقى غير اللي يدخن ويشم واللي هو déjà لا ما تقولش حمار، لا تلقى غير اللي هو من ال corps تاعو déjà ما يتهلاش فيه، وتلقاه كيف راح يتهلا في la nature. ال corps ديالو ما يشحش عليه، ما يطلعش فيه، ما يعطي له في الشمه في الدخان، باين بلي la nature ما يطلعش فيها. هذه كلها كرطة بفرق. لا لا تري حق منهم. ايه حق منهم خلينا سينا. لا لا ياك هو هذه شرية. attention بالعقل بالك وطيح. الريحة وقلبها شريحة كفري. بالك تغلي. الله يرحمه. هكا نخدمو même des l'école des برا. voilà ها واش يعني زوارة. هذا واش جمعنا. واش خسر؟ اشو نخسر يا ريش؟ نعتب تعذب تعبنا شوية ولا والو؟ والو ها دوكا نص الطريق هذه تاع تاع نيطوينا malgré ما لقيناش فيها بزاف، والقرعه تاع شراب كاع ما لقيناش، قرعه ما لقيناهاش. ça va مليحة شوية بصح avec plaisir كيعجبني كيما درناش بزاف كيما معناتها ça va شوية. كاين لي راهم ينيطوايو. هي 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 خلاص. ها دوكا هاوليك هاوليك حطوه في اسمه خرات خرات القاضي. voilà اليوم خلصت la journée تاع المغرب. هذا واش كاين toute la journée واش كاين quelques informations quelques des شوية شوية نصائح شوية معلومات شوية منا ومنا شوية ambiance شوية من كلش. la poubelle اللي جمعناها نايب la poubelle جمعناها voilà هما راحوا ان شاء الله ما يحبسهمش في الطريق parce que راح الحال شوية 8 راح الحال شوية ان شاء الله ما يحبسهمش في الطريق. خلاص la journée اللي عجبو الفيديو ان شاء الله يدير partager باه باش la formation هذيك تاع la sortie كيفاش nettoyage كذا وكذا بالك كاش ما واحد يستنصح بها. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. سلام.